حبايبي شلونكم؟ ان شاء الله الكل يكون بخير وصحة وعافية. طبعا اليوم حبيت اشارككم روتيني اليومي العادي من تنظيف. شوف شنو الاشياء اللي عندي اسويها اليوم. واليوم حبلش اسوي للغداء يخني الشجر الاصفر. طبعا احنا بالبيت كلش نحبه. واليخني راح اسوي باللحم مو بالدجاج، حبيت اغير. احنا مرات نسوي بالدجاج ومرات باللحم، وبالاثنين طعمه طيب. طبعا عندي فكرة او اقتراح حبيت اشاركها يعني وياكم انتو عسولاتي. اللي عندها فكرة تنطيني اياها اسويها انا بالقناة، او اللي مشترية مشتريات، او وحدة مرتبة غرفتها، او طبخة تحب تشاركها وتاخذ رأي يعني المتابعات بيها، ترسلها على الانستا مالتي ونشوف شنو احلى ونسوي تصويت عليهم. شنو احلى اكلة وهاي الاشياء، شنو رايكم بيها؟ اللي حبت الفكرة راح اخلي رابط الانستا مالتي اول تعليق، تدخل على الانستا وترسل لي اياها. وان شاء الله الفيديو حلو او فكرة حلوة تعجبكم. طبعا اكو هواي ناس ما يحبون ماركة الشجر، ما اعرف ليش، بس انا يعني احنا بالبيت كلنا نحبها وطعمها طيب الصراحة، ونحبها الصفرة اكثر من الحمرة. طبعا اني من اطبخ مرقة الشجر واطبخ التمن وياها. التمن ما اطبخه بالزيت ولا بالملح، بس اضيف الى ماجي ويكون طعمه كلش طيب وابد ما يعجن. بالفيديو السابق قلت لكم اني اطبخه بس بالماجي. هواي متابعات قالوا لي لا ما يعجن التمن، طعمه يصير مو طيب. بالعكس طعمه يكون كلش طيب وخفيفه بنفس الوقت. طبعا نسيت المصفي ما جبته، هسه كملت تكشير الشجر حقهم اجيب المصفي حتى اقطع الشجر مكعبات حتى يستوي بسرعه عندي. وجبت المصفي والكاسه، الكاسه اضرب بيها البصل، والشجر بالسله. طبعا اقطع مكعبات صغيره حتى يستوي عندي بسرعه. طبعا اني حاطه اللحم على النار حتى ينسلق ويستوي. طبعا اكيد اني غسلت الشجر اكثر من مره بالملح قبل لا اقشره. طبعا هنا انسلق عندي اللحم، راح اضيف له شويه من الزيت حتى احمسه مره ثانيه. راح اضيف البصل واحمسه ويا اللحم شويه لحد ما يذبل عندي. وهسه راح اضيفه للشجر واحمسه كل زين ويا البصل واللحم. خليت الشجر شويه ينحمس لمده دقيقتين، وهنا اني منقعه قلاص من العدس حتى ورا ما ينحمس عندي الشجر اضيف العدس واحمسهم كلهم سويه. وراح اضيف لهم رشه من الكركم وهسه راح اضيفه للعدس واحمسه لمده دقيقتين وياهم. طبخت التمن واليخني عندي تقريبا استوى. راح اسوي تنظيفات تلميعات للمطبخ واكنسه. طبعا تنظيف المطبخ ورانا وابد ما يخلص.
عفوا هاي ايد لي اسلم عليكم. واخر ايدك ماما. وهسه راح اغير مي عصا موسى. وهاي الثانية هم راح اغير المي مالتها. وهسه راح اضيف لهم القطرات. وهسه راح ارجع العصا موسى بالدورق مالتها، رجعها لمكانهم. طبعا من اشوف الكورانات ومخضرات احس براحة نفسية كلش حلوة. وبما انه الجو بارد راح اسوي شاي العصر، بس شاي العصر اليوم مختلف. انا عندي جدر راح اضيف له كوب من الشكر، وابد ما راح احركه لحد ما يتكرمل الشكر عندي، ووراها ابلش بالخطوه اللي جايه. وشوفوا عسولاتي بلش الشكر يتغير عندي لونه، واحركه بهاي الطريقه وتكرمل عندي الشكر. هسه راح اضيف كميه من المي. طبعا بعد ما ضفت المي الشكر راح يلزم نفسه عادي. انا راح ابدي اخلط فيه لحد ما يفك، وراح اضيف قرنفل وهيل ودارسين وياهم، واحركهم لحد ما يذوب عندي الكراميل. لما غلي عندي وطلعت عندي ريحة الهيل والقرنفل والدارسين، راح اضيف كمية من الشاي واخليهم يفورون لمدة دقيقتين تقريبا. ومثل ما تشوفون بلش يفور عندي الشاي. هسه راح اضيف له كوب حليب واخليه لمدة 3 دقائق واحطه بترمس واصفيه. وعندي هذه الصاجية راح امسحها بطبقة من خفيفة من الزبد او الزيت. طبعا ابي اسوي كريب. عن الشاي انا جهزته وحطيته بالترمس، وهنا عندي خلطة الكريب انا هم مجهزته. طبعا ما راح احركها لان هي راح تاخذ الشكل الدائري مباشرة مثل ما تشوفون. اعرف اني انه الكريب جهز واقدر اقلبه. تظهر عندي الفقاعات مثل ما تشوفون، والوجه يبلش ينشف كله، وراها اقلبها. تقريبا هاي اخر وجبة راح اسويها. من بعدها راح اسوي صوص كلش بسيط. هسه راح اجهز للصوص. هنا عندي جرير صغيرونة راح اضيف علبة حليب مكثف كامل. وبعد ما ضفت الحليب المكثف هسه راح اضيف كمية من الكاكاو المر واخلطهم سوية على نار متوسطة. الصوص تقدرين تستفادين منه او تستخدمينه بتزيين الكيك والمعجنات. طبعا صوص كلش طيب. وهسه راح ازين الكريب بشويه من صوص الكاكاو اللي سويناه. اصب الشاي حليب مالتنا المكرمل. طبعا ريحته كلش شهي. وهذا الشكل النهائي لعصرونيتنا. اتمنى جزء من يوم عجبكم حبايبي، ودمتم في رعاية الله. مع السلامة.